قلت له شكرا، شكرا لان صحيتني. اي. وداويت جرحي بلجمه، وشكرا لان كنت الدرس نقراه وما مفتهمه. مصدوم صح بروحته، ويا اخي يا اخي الوجع هم نعمه، مرات لو راح النبض يحتاج قلبك صدمة، وبالطيبه قبلك مبتلي. اي. واحكي الالي والمو الي. شو الإلي؟ شكرا لان خليتني احسب حساب الكلمة. الله. قلت له شكرا، شكرا لان صحيتني. اي. وداويت جرحي بلجمه، وشكرا لان كنت الدرس نقراه وما مفتهمه. مصدوم صح بروحته، ويا اخي يا اخي الوجع هم نعمه، مرات لو راح النبض يحتاج قلبك صدمة، وبالطيبه قبلك مبتلي. اي. واحكي الالي والمو الي. شو الإلي؟ شكرا لان خليتني احسب حساب الكل.